Bon, السلام عليكم خاوتي العزاز وحبابي، surtout les supporters CRB. ما راح نعاير، ما راح نسب، ما راح نفرش، ما والو. البارح دخلتو للسطاد، انا ماشي زعما ما باش الانسان يفيق شويه. نتوما ما راكمش ملاح، على بالنا واش كاين واش ما كاش، دراهم ما كاش، بوحفص خدمها وراح وتشربكها وراح، دراهم ما كاش، saison عيانه، préparation ما كاش. انا فاهمين la situation تاعكم كيفاش هي تمشي. Bon، كي تدخل للسطاد يضربك بال huis clos، وكي يضربك بال huis clos ويزيد يغرقك. يا خاوتي الله يستركم، لازم تخدموا بعقلكم، ما تصدمش لل terrain، خليهم تا supporter خسر زيد صفق له. خلاص كي تعيا تزيد كي تخلص la saison سبو وضربو. دوك la saison مازالها تمشي، à profiter naviguer les points، un point تكفي، ثلاثة منا تجيب من المعيشة تلقاك. هذه هي تما. انا شغل مانيش حابهم يهبطوا، ما نجيك من الاخر. احنا ولاد ال centre généralement لازم نكونوا ليد في اليد، ما نبقاوش نضربوا بيناتنا ونخلوا الطريق البراني. ماشي زعما راني نحكي بالجهويه ولا عنصريه، انا الناس كاع خاوتي، 48 ولايه، mais ماشي هكذاك. راك ماهوش يمشي football كيما نخمو حنايا. هذه هي، الاخر يخلط من الاخر، يخلط من الاخر، ماذا به يطلع جهته، الاخر تطلع جهته، normal. هذه هي. وانا شغل غاضوني CRB كي راهم يلعبوا الهبطه، مانيش حابهم يلعبوا الهبطه. CRB ماشي تاع هبطه، تحبوا الصح. وكان الحراش راني نشوف فيها deuxième division شغل ضايقتني. نحب نشوف الحراش يا خويا، نشوف الياس، ماني نشوف l'équipe تاعي مع الحراش. سبحان الله، نحب نشوف ديربي بيني وبين مولودية، بيني وبين الناس. علاش حنايا دوك كل يوم كل عام تهبط équipe من ال centre، خلاص نهبطوا كاع وخلاص، وحنا اللي نتاكلوا بيناتنا. لا لا خويا، ان شاء الله ربي يوفق CRB، ان شاء الله يا ربي يعاود يرفدهم، وان شاء الله يلقاو طريقهم، وان شاء الله يعاودوا يرفدوا براسهم كما يقولوا. وشغل message les supporters تاع CRB، غلطه ولا غلطه تدخل لل terrain دوك يضربك بال huis clos، تما زيد انت تعطي له في l'occasion، ما تعطيلوش l'occasion، بتحضر بتعقل كما يقولوا كونك انسان supporter تاع الصح. صح نهار تشوف بلي حبطوا c'est bon، تضمن الحبطه، ادخل لل terrain تقب كاع les joueurs، بدا تضرب صاحبي، والله باردين، بدا تضرب. بصح دوك saison راهي جديده، راهم neuvième journée، دوك لحقنا ل10، essayez naviguer، وقفوا مع l'équipe تاعكم وان شاء الله فيها خير. وهذا ما كان، هذا واش حبيت نقول لك، ما باش ما شغل غاضتني تدخل لل terrain يضربك بال huis clos، يزيد يغمق غير انت ويغرقك، وانت تزيد تغرق روحك بيدك وتعطي له occasion باش يضربك بسقله. ما تمد له occasion حتى لواحد، كونوا عاقل وشوف الماتش تاعك، راك زعفان ما تروحش يا والله السر. وربي يوفق CRB ان شاء الله ما يهبطوش، وراني معاهم malgré tout supporter تاع الياسما، ماشي راني مشيت ولا خاطرش نحب نشوف les matchs derby. انا دوكا نشوف غير les matchs derby، نقدر نروح نشوفهم في السطاد. بصح الا بديتو تنحيونا في les derbys بداو ينقصوا سمات les football، انا مانيش حاب نتبعوه. هذا ما كان، وربي يوفقنا وربي يعاوننا وربي يكون معاكم CRB وكاع ولاد ال centre، كي المولوديه كي الحراش كي كاع، ان شاء الله الحراش يعاودوا يطلعوا، ان شاء الله القبه تعاود تطلع، وكاع les équipes تاع ال centre، النهد، ملاحه، المولوديه، كاع انايا je suis معاكم اخويا malgré tout supporter. بكلمه وعباره، انت منافسي ولست عدوي، malgré tout تبقى اخويا، هذا ماتش وانت اخويا مجا اخر اخويا. هذا ما كان، وربي يوفقنا ان شاء الله. السلام عليكم.